شنو رايك بالناس اللي يربون شعرهم ويحطون ميك اب؟ حرية انسان وثقافه، لان احنا لازم، مو الدول احسن من عندنا، احنا الحضاره، اهل الثقافه، اهل البترول، اهل دجله وفرات، احنا الثقافة من يمنا وتبطل، بس مع الاسف هذول المتخلفين او الشعبيين او نقول عدم ثقافه، الاميين اللي ما دارسين، ما مثقفين، ما طالعين للدول، عدم ثقافة انسان، فيتحكمون بالبشريه. شالك واحد لابس زين، بنطلون؟ الميك اب مو بس للبنات لو عادي؟ الميك اب للبنات لو؟ لا لا، ولد وبنات، لانه حرية مثل لبنان وسوريا، الاردن او ابو ظبي او الامارات او قطر، ذيك دول كانت، ابو ظبي كانت صحراء. عندهم البعران والحيوانات. احنا بلد الحضاره، احنا لازم ثقافه. كان بعهد القديم كان اكو ميكاب، اكو شنو نوع السومرية بالاشوري. اكو نوع مخصص لو هيجي؟ سومريان. شنو فائدة الزعانف للسمكة؟ خليها تمشي. استغفر الله يا علي بن ابي طالب. كم تبلغ نسبة المياه في الكرة الأرضية؟ 99. نغرق هيك. نرجس، السمكة عندها زعانف، عفوا. يلا، ما يخالف ما يخالف. عفوا، صح؟ ايه. زين، شنو تسوي بالزعانف؟ تسبح. انت ايش حابة؟ أنا حابة أسمع المعصومين. تفضلي. Mix a little bit of weed with a little bit of cash with a little. كم نسبة المياه في الكرة الأرضية؟ هواي. سمي حشرة لا تلسع. بروح امك، لا بروح امك، بروح امك، لا بروح امك. اسد. اكفر كفره هسه قديش. والله مو أنا، نحك على القرآن وتبيد، والله على القرآن. دربه بقصتك. انت شنو بشر تتزربك؟ شنو انت؟ شنو هذا؟ الله يطيح حظك، اي والله. السلام عليكم. عليكم السلام، سلام عليكم. الفساد كثر والدلكسيات عيني كثرت، تهجم ابوتي الوادم بالدلكسيات. بعد قلبي انا من امي جابت لي البلازما ما عارفه اشقلها. Maske de yok. مو حفيدتك الله يخليها؟ لا، بتبني. ان شاء الله النجاح والمال. لا، هي الصيدله فيها فلوس، هي الصيدله فيها فلوس. Wait a minute. الصيدله فيها فلوس، ما يخسرون. راح اضربهم عين، راح اوقعهم. انا اختفيت، انا اختفيت، انا اختفيت. شلونك؟ خير الحمد شو لله. اخبارك؟ خير الحمد لله. صحتك؟ الحمد لله ماشي. طاقتك؟ زوينة. امورك؟ ماشي يعني. علومك؟ كاس كام تشلبت. الوالد غير ابوهم. مرحبا. اهلا وسهلا اختي. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله، اهلا شلون وسهلا. صحتك؟ الحمد لله. والله زين، الحمد لله، الحمد لله. شلونك؟ شو اسمك؟ المعز. معز، ممكن بوسه معز؟